المهم غادي نكمل معكم واحد الفيديو اللي نسيت فيه بعض الاشياء بالنسبة للسوايع. الاخوات سولوني على حساب السوايع، قال لك واش كتبقاو نهار كامل يعني كديروا السوايع؟ فكنقول لكم لا خواتاتي، راه عندكم ملي كتخدموا media jornada النهار ديالكم اللي فيه 8 ديال السوايع او لا 7، يعني كلها وشنو كيقول، شي كيقول 7، شي كيقول 7 ونص. المهم خاصكم تعرفوا غير القانون ديالكم شنو هو اللي فيه وغادي تمشيو منضبطين. بالنسبة فاش غتكملوا النهار ديالكم يعني ديال الخدمه، ملي غتبغيو تزيدوا السوايع راكم غترتاحوا واحد نص ساعه. غادي يقول لكم شكون اللي بغى يزيد السوايع، غتقولوا لهم واخا، غادي ترتاحوا واحد نص ساعة بين ما نتو دوك السوايع، يعني ساعتين ولا 3 سوايع الا كانت عندهم الخدمه. ملي كتكون خدمة كثيرة راكم طبيعة الحال كتزيدوا السوايع. غير هي اللي كنقول لكم بالنسبة للاخوات اللي كيسولوني: لا الا ما بغيناش نزيدوا السوايع، واش نتوما على من غاديين خدامين؟ الا غادي تمشيو تخدموا راه خصكم تغامروا، يعني لا بالسوايع ولا بالنهار ولا بكل شيء. خاطر الا كنتي مريضه فالله يكون في العوان، تمشي لدارك ولا casa ديالك ترتاحي ودوزي داك نص نهار ترتاحي فيه وتدوشي وتاكلي ماكلتك وتنعسي شوية ترتاحي، باش الغد ليه تقدري تستمري في العمل. اما بالنسبة للاخوات اللي كيقول لك لا الا ما بغيناش نزيدوا السوايع، فكنقول لكم نتوما هذيك هي الفرصة ديالكم، غاديين واحد temporada ديال 3 شهور اللي غادي تخدموا فيها، يعني مزيانين لكم السوايع. الا خدمتوا راه كتجيكم يعني خير كثير ان شاء الله من القدام. كتخدموا النهار وكتزيدوا عليه ديك السوايع، كتعاونوا راسكم في المصروف، كتعاونوا راسكم يعني في اي حاجه. الفلوس بطبيعة الحال حتى واحد ما كيكرهها، ولكن الا كنتم مرضين فهذا ما كيمنعش، راه ما كيقولوا لكم حتى شي حاجه. كتقولوا لهم حنا عيانين ما قدرناش نزيدوا السوايع، كيقول لكم واخا OK. اما الا بغيتو تزيدوهم راه هما كيعطيوكم واحد الحق ديالكم ديال نص ساعة ترتاحوا، عاد كتوليو تزيدوا السوايع من مور النهار باش كملتوا النهار ديال الخدمه. بالنسبة للفيديو الاولاني كنت قلت لكم على حساب الماعن راه كاينين كلشي، ولكن انا ما عممتش، انا قلت يعني الاشياء اللي هي ثقيلة بحال الثلاجه، بحال ماكينة الصابون، بحال الفورنوات فين كطيبوا، بحال اي حاجه، هادشي اللي كيكون ثقيل. بالنسبة اللي بغيتو تديو معاكم الحوايج، راني غادي نولي نقول لكم واحد الفيديو اخر خاص بالاشياء اللي غتكون مهمة لكم، ولكن راه هذا ما كيعنيش انهم الماعن كلهم كانوا. النهار الاول فاش كتمشي جديدة اول عام، يعني الطباصل، الفرشيطات، المعالق، كلشي كيحطوهم داكشي، ولكن تعرفوا للاسف مع عدم النظام ديال الاخوات، كلها وكتهز فرشيطتها تخبيها، وكلها وكتهز معلقتها كتديها وتدي ديالك وداك الشيء، ما كاينش واحد النظام، ما بقاوش كيحطوا هذاك الشيء. يعني عرفوا الاخوات اولا عرفوا العاملات راه ما كيجيبوا معاهم ماعنهم، كيجيبوا داك الشيء الاشياء طبسيل، ما غيخصك والو، طبسيل، فرشيطه، اي حاجة منها حاجة ما غاديش تكون كثيرة عليك. غادي تدي شي حاجة ديالك اللي ما كتهرسش واللي كتحافظي عليها، مثل الفرشيطه، مثل واحد الموس، بريكه. البريكه بلاش، كاين اللي عنده البوطه وكاين اللي عنده الفورنوات بالبوطه وكاين اللي عنده الفورنوات ديال الضو. بالنسبة اللي كيكون ضروري هاد disjoncteur باش عفوا ال rallonge، ماشي disjoncteur، ال rallonge باش غادي تشارجيو يعني البورطابلات ديالكم، باش هكذا تبقاو تستافدوا او لا تفاداو داك الصداع اللي كيكون بين الاخوات اللي كيقول لك لا انا شارجيتي، انا ما خليتينيش نشارجي. كتدي واحد ال rallonge وكتفاداي المشاكل. هذا هو اللي كاين اخوتي، غير باش نكمل لكم الفيديو السابق لان نسيت فيه بزاف ديال الحوايج باش ما يمشيوش البنات غالطين. بالنسبة للغطاء راكم قلت لكم راكم كتاخذوهم عند المغاربه، راه كيبيعوا الغطاء على الانواع، يا الصغيرة يا الكبيرة. بالنسبة للكوكوط راه حتى كتمشيو تما كتاخذوها صغيرة يعني تماك، ولا كتديوها معكم هنا الا كانت صغيرة عندكم كوكوط زويونه راه كتديوها معكم. وهداك الشيء الاشياء الاخرى راه كلشي كاين تما. بالنسبة للعطريه وهداك الشيء، المهم كله غنعاود معكم فيديو ان شاء الله من تقربوا تمشيو، من تقبلوا لنا ان شاء الله في اللجنة وتفرحونا اخبار زوينة وتقولوا لنا حنا تقبلنا. بالنسبة كناشد انا الناس الجداد، اما الناس القدام تحياتنا لهم، راهم عارفين كلشي، راه الدار دارهم وراهم معروفين. الله يسهل على الجميع. هذا الفيديو راه شوية قصير غير باش نوضح بعض المعلومات اللي كنت نسيتها، وتبارك الله عليكم وتهلاو ليا في راسكم حتى نعاود معكم فيديو اخر ان شاء الله.